بغيت كتقول لي في هذيك اللعيبة اللي دابا تيهضروا فيها، قال لك بغاو يديروا دوك العلاقات الرضائيه ما بين هاد المغاربة علامة، اي لعبه تسولها ما يوريك فين جا. ولكن شوف، تسحب واش خونا مكلاخ ولا برا خونا كيبان قديم ولا تسمع ديك اللعيبة ديال العلاقات الرضائيه، يعني خونا بغى يقضي، قال لي دورها معنا غتلقاهم. هادشي لهاد الجامع. فين نمشي؟ هادشي لهاد الجامع. في الجامع اخاي ديالي، حنا كندافعوا عليك وكذا وانت كتقول الجامع. ولكن اصلا اش كيديروا حدا الجامع؟ واش دابا خلاو كاع الدروبه المحفرين، خلاو البيرام، واش واحد الجامع صاحبي؟ What the fuck. حرام. الدين ديالنا ما قالش هكا وما راضينش عليها. ما راضيش تا دخلتي انت تبارك الله. لا عمري ما دخلت، ولكن خرجت واخا ما دخلت لا. ولكن الله والله العظيم بالله. عرفتي باش كيعجبكم المغاربة؟ دخل خرج في الهضرة، دخلت خرجت، شلا والله العلاج حيت حصل. خونا قلت شتي مقوت ما جرب ما قدرش يكذب، راه فين ما يقول لا عمري جربت عمري دخلت، خونا ولا كيدخل يخرج في الهضرة لدرجة ديال اللي دخلت خرجت. What the fuck شي تقول الصاد. خرجتيهم ما دخلتيهم. خرجنا لبرا، اما الداخل لا. انت عندك حلال برا. حلال برا وداخل حرام. واش شي دين جديد هذا؟ كيفاش برا حلال والداخل حرام؟ كيفاش زعما دابا الا جبتي الصاط ودخلتي للدار حرام وبرا حدا الواد، هاد خونا باين شوف بحال هاد النوع ديما كيكون الواد كيدير الواد، واخا يكون ساكن في الدين غيلقى شي واد غيديها ليه. المهم شي بلاصة تكون هابطة ولا حدا شي قباره ولا حدا شي بلاصة اللي ما فيها حتى شي واحد تماك حلال، ولكن في الدار حرام، فهمتيني؟ الدار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المهم هذا راه دين جديد. يلاه تكريه كريه هاد خونا هذا. ما كاينش شي حاجة فوق القانون ديال الله، الله قال حرام صافي حرام. ولكن انت مرة راك عندك صاحبتك. كنديروا كل شيء، حنا كنديروا كل شيء، اي حاجة كنديروها، ولكن راه هذاك الشيء بالاحترام عاوتاني وبالستره. قبل ما نهضروا الاخوان على ال plan ديال ان المغاربة اي لعبه كيردوها حلال ولا حرام على حسب الكانه ديالهم، التلاعب بالالفاظ، فهمتي؟ المغاربة راه قارين البروباغندا وقارين داكشي ديال الامريكان بالكاع ما يتكريه، ولا عارفه ملي كيدبر عليهم. دابا غسان كيفاش كيدبر على هاد، حيت راه اغلب الناس تخرج للزنقه راه عاديين، فهمتيني؟ كيدوي عادي، واغلبيه اصلا ما غيبغيش يدوي معاك، ولا بديتي كتطلع عليه غادي يقول لك حيد عليا من هنا ولا يدبز معاك. وخونا كيدبر على شي كمامر، واه صاحبي ما عرفت كي كيدير لها، واش كي يدوز 1000 واحد في النهار كيصدق ليه واحد، ولا كيدور مع شي واحد شي سمسار تيجمعهم ليه، ولا كيفاش ال plan؟ واش غنقول لك؟ لا كنت غتدخل صاحبتك والناس بقاو يتفرجوا فيك راه حشومه، ça va pas. في طلعه في الدروج يتفرجوا فيك؟ لا كنت غتدخلها للدار عندكم وعيشوا بوك الجيران راه حشومه. ولا ما شافوك؟ اول حاجة غادي يهضروا معاك فيها المغاربة هي الجيران. الخوف الابدي ديال كل مغربي هو الاخر، فهمتي؟ هو الجيران، هو هادي. عاد من بعد كيجي للمخزن كما غيقول ادخل هذا تا هو راه ذكي، راه كامل هادو جوج ذكيين، راه كيعطيك اللاصق. الجيران عاد المخزن عاد السيدة، فهمتي؟ الله من بعد. ولا ما شافوكش راه هذيك راه السترة مزيانه. انت عندك مشكل مع الجيران ماشي مع الله. كنخافوا حنا من الله وكنخافوا من سيدنا ومن الجيران ومن الجيران. المخزن ما كيظلم حد، لا ظلم حتى يظلمك. انت كتخاف من الله والمخزن والجيران. كنخافوا من سيدنا وكنخافوا من الله والجيران. هاد غسان والله تمريق والله تا هو كيحسبهم ليها صاحبي خونا. ولكن شوف هذا راه سبك سيدنا هو الاول، عاد كيبعد الاستثناءات، هذا كيخاف من سيدنا واخا ديما ما فهمتش كيفاش، واش الملك بسالك انت عاد كيخاف من الجيران عاد المخزن. Normalement راه خصو يخاف من المخزن قبل الجيران، الجيران فيما الهضرة، ولكن شكون كيعيط للمخزن؟ كيعيط له الجيران، باش الجيران عندهم واحد التاثير طار من المخزن. دي شحال كان الامي اللي ما كيعرفش الاعلاميات، في واحد الوقيته باقي عاقل انا الانسان اللي ما كيعرفش الاعلاميات هو الامي. دابا لا، دابا الامي هو اللي ما كيعرفش دينه ومبادئه. لا يا صاحبي راه قلبتيهم، راه الدين شحال هاد في الاعلاميات، الاعلاميات جات مور الدين، قلبتيهم الصح، فهمتي؟ ما عرفتش اخويا الله اعلم. دابا جاي قاوري من فرنسا، علاش جاي المغرب؟ جاي باش يستافد، باش يعمر دماغه، باش يكتشف. ولكن انا كمسلم كنقولوا انا مغربي مسلم، كنهضر معاه بمبادئه، مبادئه هو. تا الصاش رجع غادي يكتشف، راه جا باش يضربوا الشمس مزيان مع قراتهم البرودة في اوروبا وصافي ويزيد بحاله، اش غيستافد الصاط؟ ما يمكنش تدخل معاه كاع في نقاش لا في الدين لا حتى شي لعبه بحالها، لا في مبادئ لا في والو. المبادئ ديالو راه غادي يفرضهم عليك، ما يمكنش تجي تقول ليه مثلا ما تلبسش الشورت، ولا تقول ليه مراتك عريانه، ولا تقول ليه ما تشربش، ولا تقول ليه تخرج الكنيسة، ولا طبعا ما يمكنلكش تفرض عليه هادشي الصاط. المهم هادشي كاين في هاد الفيديو، ما تنساوش like subscribe، تسنى الفيديو الجاي ان شاء الله في شي react يكون مسطي. عارف الصوت ديالي شوية كنعصى معاه شوية مريض، فهمتيني؟ نشوفكم فيديو الجاي ان شاء الله.